بتاخد بنج في النفس بتنام برضو. يعني لما بيجوا يخطفوا الستات ريا وسكينه، تمام، بتشممها من هنا بيغمى عليها الست. حلو. التاني بيشرب انبو اصفره دماغه بتروح في حته تانية يا باشا، ده شربه من بقه في معدته 10 دقايق راح لدماغه. باشا النسيج الخلالي البيني اللي ما بين الخلايا بيلف في الدم 5 لتر في الدقيقه، فانت يا باشا بتلف 5 لتر من اصل 20، فبتجريهم بسرعه، فال 15 بيلفوا تاني، فبيوصل في منت الا منت. فمحدش يقول لي ايه علاقه البيض بالصدفيه، ايه علاقه البسله بانتفاخ القولون باعصاب اللي بتشد بعديها. يعني انا اكلت بسله تاني يوم لقيت ايديا مشلوله، ايديا مشلوله يا دكتور. البسله يا باشا وصل منها توكسين على دماغك، على دماغ ام حضرتك. فهمت حاجه؟ يعني انت بتشرب الكاس هنا بتدوخ، بتاخد الحقنه في عضل بتوصل لدماغك، بتشم الشمه في منديل بيغمى عليك. مستغرب ان البيضه وصلت الرئه عندك يا باشا؟ مستغرب ليه؟ ارجوك شغل دماغك اللي اعتقد انها فوق. محدش يقول لك ايه علاقه الاكل بالاعصاب الطرفيه. فاهم؟ اقول لك ايه علاقه البيض بالحساسيه اللي عندي؟ انا عندي حساسيه في صدري، جيوب الانفيه دي في مناخيري، البيض باكله ببقي. اي حاجه تخش بقك، اديني قلت لك اهو، اي حاجه تخش بقك بتاثر في بقيه جسمك. حافظ على بقك. مش اي حاجه تدخلها بقك كده، ما تبقاش زي العيال الصغيره. يعني مش اي حاجه تقوم حاطط ايدك في الارض وواكل. اعقل بقى، اعقل. وبعدين انا وفرت عليك، انا جربت لك حاجات واديتك لسته. ممنوع الاقتراب من هذه الاشياء. لماذا يا دكتور؟ حاجات كتير يا باشا. ممكن تقول indigestible، مش هتتهضم حضرتك، هي فيها توكسينز. ممكن يعني حبايه الفول القشره indigestible لن تهضم. الحبايه من جوه فيها سموم، فهتلاقي فيها حته indigestible، حته فيها سموم، حته الفرمنتيشن بتاعها قذر. اما تتخمر بتطلع ريحه معفنه وتطلع توكسينز. فبالتالي اللي ياكل حلبه او ياكل بسطرمه تعرفه من وسط المنطقه، ريحه عرقه معروفه. خد يد تعالى، انت واكل بسطرمه وشارب حلبه، على طول تخش البيت تشم ريحه الحلبه في كل الهدوم. ايه يا مدام؟ اصل المدام بترضع يا باشا. طب واحنا ذنب ابونا ايه؟ يعني هي بترضع بتشرب حلبه، الله يسامحها، فمعنى كده انها شربت الحلبه في بطنها طلعت في عرقها، كانت البسطرمه من بطنها طلعت في عرقها. معنى كده ان حضرتك اللي بيخش بق حضرتك بيضر جسم حضرتك في التو واللحظه. هتاكل بنجر هتعمل بيبي لونه احمر، يبقى بعد كده بيطرد الصبغه. يعني جسمك بيفهم بيطرد الصبغه وبيطرد الروائح الكريهه. خد يد، انت واكل بيض من ايه؟ من ريحه بقك، من ريحه باطك، من ريحه افرازاتك، من ريحه روايحك. انت ريحتك معفنه. دكتور السكر صايم يطلع 335. باركوا لاخوكوا هناك، اسمه ايه ده؟ مريم. باركوا لاختكم سكرها 235. امي عايزه قماشه بيتي، باركوا لها يا جماعه، باركوا لها. ازيك يا سلوى، عامله ايه؟ باركوا لاختكم هنا، الناس اللي في اليوتيوب باركوا لاختكم هنا في الفيسبوك، اسمها مريم سكرها صايم 235. باركوا لها هنا. الف مبروك يا مريم، الف مبروك يا حبيبتي، الف مبروك يا روحي. اطلعي بره واندهي على نيازي، خليه زغرط. سكرك 235 صايم، مبروك يا بابا، الف مبروك يا روحي. دوالي الساقين، يا ترى الدوالي دي في الساقين بس يا استاذه ام لؤي؟ في فيسبوك او انا شغال فيسبوك يا عقري. ربنا يكرمك يا دكتور. ابني خف من الجرثومه على النظام ده اثناء اللايف ولا قبل كده؟ عشان في واحده كانت بتهرياني، انت ليه بتتهرب من الجرثومه؟ مش عارف. بتهرب من الجرثومه.
بتهرب منها، امال هعمل هواجهها لوحدي وانا اعزل؟ ضميرك عدم يا استاذ رامي، نهائي نهائي، ضميرك عدم نهائي. اعوذ بالله يا شيخ. ريحه بقه قبر وريحه باطه، الاستاذ باطه ده مفيش، وفي الحر ده. مبروك يا مريم، مبروك، الف مبروك. 235 من كام؟ هتخشي ثانوي منازل. 235 في الاعداديه قليل يا مريم، قليل. هحكي لكم حكايه قصيره حزينه، قصيره حزينه، عشان بقى كده نضحك عادي. شكرا يا زهير، اشكرك يا حبيبي، اشكرك. النسيج الخلالي، مفيش تشابتر في الطب اسمه النسيج الخلالي. خد يا ابني تعال اعرفهولك. لا يا باشا، انت بتستشفه من الكلام. اما تلاقي فيه فايبروزس، اما تلاقي فيه تليف، تقول يا باشا التليف ده فين؟ في الكبد. يقول لك لا، في الانترستيشيوم. هو اسمه انترستيشيوم، بص الخازوق اسمه انترستيشيوم، حتى اسمه كده الخلالي. الناس لسه بتبارك لمريم يا جماعه، مبروك. مريم اختفت، مريم جالها غيبوبه. مريم، حد ينده على مريم يا جماعه، حد ينده. البنت دي وقعت في حفره، اطلعي يا بنتي. طب اطلعي خلاص مش هنزعل، اطلعي اطلعي افطري. طب وقولي لنا فاطر كام؟ اطلعي عشان اصحابك يتبسطوا معانا. الاستاذه نور بتزغرط بقى لها 3 ساعات اهي. اطلعي خلاص يا مريم، خلاص خلاص مش هنضحك عليكي تاني. واحد بيقول لك سكري 300 صايم. ما تروح تموت يالا واسكت يالا ولا. طب والله العظيم بصوا، اسمع الكلمه اللي انا هقولها دي. انا بقالي 3 ايام بقول الكلام ده. اللي سكره عالي، اللي سكره عالي، الصدفيه بتاعته هتتحسن، والاكزيما هتروح، والانتصاب هيبقى حديد، ونومه هيبقى قليل، ونشاطه عالي، والتئام الخلايا محترم، ومش هيجيله ادوار برد فمناعته بتبقى حديد، وشعره هيطلع. ده بفضل السكر. مريم طلعت اهي بتقول لك نعم انا هون. يا اشكرك، انا قلت لك من الاردن. اشكرك. يعني يا باشا السكر هو سبب التحسن؟ يعني لو وطيت السكر بغباء امي هموت؟ عشان كده في واحد كاتب، عجبني قوي الكومنت ده، كنت فرحان فيه قوي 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 قوي. الف مبروك يا مريم. الواد كاتب سكري على نظام 600 وبتحسن، وقمت واخد دواء فهم مهبطني وخلاني داخل في غيبوبه على سكر 300. يا باشا انت جسمك عامل ريسيتنج للريكوايرمنت بتاعته، فظبط سكرك خلاص. صايمك 300، الفطر 400، وانا همشي على كده يا باشا. وماليش علاقه انت صايم، انا كده كده بصنع سكر. انا بصنع ايه؟ سكر. مش دعوه باهلك، انا ليا دعوه بدماغ حضرتك محتاجه ايه، فبصنعه لها اهو. هتيجي تستحمر انت بقى وتشغل دماغك، هتشقط معايا في حته غلط. ما انا هحكي لكم بقى الحدوته القصيره الحزينه دي بقى، اللي هقولها دي الحزينه دي بقى. امبارح بالليل تليفون من نيو جيرسي. الو، اونلاين بقى. هو هتلاقي اسمه فيكتور غطاس، هو صديق مع الصفحه بقاله شويه. والمهم الظاهر كانت اخته بقالها سنتين بتقول له عليا، وهو يقول لها مين ده وهمشي ورا. المهم مشي ورايا يعني، خلاص بقاله 6 شهور، بس شغل دماغه معايا برضه. فقال لي ايه؟ قال لي انا من كام سنه واحد اجريجي دكتور كتب لي على تراكمي فلقاه عالي، فاداني انسولين، والتراكمي عمال يعلى قدام الانسولين، بدي بعلي انسولين والتراكمي يعلى، بدي ادويه والتراكمي يعلى. المهم في واحد الماني دخل في النص باين، حط التاتش بتاعه، قال له ما تعديش عليا هنا تاني غير الدعامات بقى اللي تتركب. يعني دواء زياده معاه دعامه، ودواء معاه دعامه. هو بقاله شويه لحد ما 6 شهور مشي معايا على النظام، بطل الانسولينات، بس عمل حركه اصبر بقى عليا. قال لي ايه؟ لقيته بيقول لي التراكمي ظبط معاك انت لوحدك مع نظام انا. فانا اما حد يقول لي تراكمي ظبط على نظامي، لا مش صح، في حاجه غلط. هو لو قال لي الانسولين الصايم بتاعي ظبط، او الانسولين الفاطر بتاعي ظبط، فاهم، كنت قلت ماشي. لكن ده بيقول لي التراكمي ظبط، ففضلت ساكت. قال لي وبعدين بقى لي فتره مش عارف، عملت GFR اللي هو ايه،
ترويه الكليه، يعني انديكيتور لترويه الكليه. تمام، ركز معايا. فلقيته قليل 39. انا كنت مستني حاجه، انا كنت مستني حاجه يقولها لي الراجل. هو قالها بقى في الاخر. انا لسه باخد دواء الضغط ولسه باخد دواء السكر اسمه جارديانز. هنا بقى حلل لي اللغز. ما انت دواء السكر على جسم سليم هيوقع سكرك طبعا. انت بتاخد جارديانز، انت سبت اضعف واحد فيهم، يعني وقفت الانسولينات بالدايماكرون بالبتاع بالسيدوباش بل وسبت الجارديانز وسبت دواء الضغط. فبالتالي انت لعبت مع جسمك لعبه توكسين صريح بقى. انا جسم سليم وبديله دواء يقلل ضغط وبديله دواء يقلل سكر، بسمه برضه، فلازم يحصل معايا حاجه فالكليه اتاثرت. انا بكلم فيكتور هوجو غطاس في نيو جيرسي. المكالمه ما خدتش كتير بيني وبينه، بس قلت له وقف الدواء خلال شهر، ولو كلام حضرتك صح الجي اف ار بتاعك هيعلى يبقى 55. فهمت حاجه ولا لا؟ اعتقد فهمت ولا لا؟ اعتقد فهمت. يبقى فيكتور غلط غلطه مع النظام. اوعى تاخد دواء يحفز الانسولين او يحفز مستقبلات تدخل السكر في الكبد او في الدهون او تنزله في البول. ما تلعبش مع السكر اللعبه دي خالص. السكر بيتصنع حسب احتياجك، عشان كده في الاسترس السكر يعلى، وفي الصيام ستريس والسكر يعلى، ولو اتخانقت السكر يعلى، ولو جريت السكر يعلى، ولو جالك دور برد السكر يعلى، ولو جالك دور انفلونزا السكر يعلى، ولو خدت تطعيم السكر يعلى، ولو خدت حقنة عضل دواء زي الفولتارين السكر يعلى.